بسم الله الرحمن الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الله ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
ربنا تقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم بسم الله الرحمن وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من وننزل من القرآن ما هو شفاء
القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سبحان الله. ولا يزيد